ايضا فاجعة اخرى في نفس النهار على مستوى طريق ولاد الجامع، يعني طريق الودايه. ففي نفس اليوم جوج ديال الكوارث، الله يجعل السلامة. الاولى هاد الثانية، شوف الطوموبيل كيفاش رجعات، الله يجعل السلامة يا ربي، يجعل السلامة يا ربي. نسال الله السلامة للجميع، نسال الله السلامة، الله السلامة للجميع. طوموبيل مع كاميو، كيقولوا ان السائق ديالها ولا اللي كانوا فيها ما وقع له والو. نسال الله السلامة للجميع، ولكن حادثه خطيرة وخطيرة جدا. فاستنفار كبير الناس اللي جايين، الله يجعل السلامة يا ربي. لا حول ولا قوة الا بالله. الحمد لله على لطف الله في هاد الايام ديال العواشر. فالله يجازيكم بخير الناس اللي مسافرين، الناس اللي حاطين الطريق، ردوا شوية البال، لان دابا هادي صافي مشات، هادي طوموبيل مشات. ردوا البال لان الناس كيمشيو بسرعة. فكما قلت اليوم على مستوى سيدي حرازم فاجعة، ماتوا جوج من الناس و16 حاله خطيرة هزوهم الطبيب، فيهم اللي متفاوتة الخطورة الاصابات ديالهم. فحادثه اخرى على مستوى طريق ولاد الجامع ايضا، نسال الله السلامة للجميع. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم.